هذه هي أفضل 10 مؤثرات صوتية في عالم الأنمي. في المركز العاشر عندنا صوت لحظة عودة سوبارو للحياة من أنمي ريزيرو. أما تاسعا عندنا صوت القلعة اللانهائية من قاتل الشياطين. أما ثامنا عندنا صوت التحول للسوبر سايان. أما سابعا عندنا صوت تقنية زواردو من أنمي جوجو. وسادسا عندنا صوت الهاكي من وان بيس. أما خامسا عندنا صوت الراسينغان. ورابعا عندنا صوت آخر من دراغون بول الانتقال الآني. أما ثالثا عندنا صوت الشارينغان الشهير. أما ثانيا عندنا صوت مرة فخم ومشهور من أنمي فاير فورس وهو صوت الانفجار. وفي المركز الأول عندنا صوت التشيدوري. لو في أصوات تانية ما ذكرتها اكتبوها بالتعليقات إذا بدكم جزء تاني.